في الترجي الرياضي. ان شاء الله معناتها في اسرع وقت لازم طارق ثابت يتفطن في مباراة العوده، لازم يحسن ويحسن في الاداء في الدفاع وفي الوسط وكذلك زاد نقولوا الهجوم. هذا الخلاصة اللي شفتها انا في الشوط الاول، ثم كلام اخر باش يصير ان شاء الله نتكلموا فيه بعد شوي. خالد، عندما يعني وصلت وفد الترجي الى تنزانيا، تسمع كان الكلام اننا جئنا الى هنا من اجل الانتصار على مازيمبي، لكن اليوم ما شاهدناش اراده قوية لتحقيق هذا الانتصار صراحه. اي، نحن كي باش نتكلموا، معناتها الملاعبيه عندهم الثقة وعندهم افراط في الثقة اللي كونهم هم جايين باش يربحوا. صحيح، من حقك باش تتكلم كلاعب وتاكد، اما يلزمك تتاكد في الميدان. اذا انت تتكلم على مازيمبي، مازيمبي مش مازيمبي اللي نتكلموا عليه 2015، على خاطر كان قوي تي بي مازيمبي. اليوم الترجي الرياضي التونسي، كي تثبت انت بالكلام نتاعك لازم تثبت على الميدان، وهذا ما صارش اليوم. صحيح ثم réaction صغيرة معناتها من بعض اللاعبين، معناتها حسوا بالفانيل اللي لابسينها، ثم لاعبين معناتها ثم استهتار في الاداء نتاعهم، والمفروض معناتها ثم تركيز عالي في مباراة زي هذه، مباراة الذهاب يلزمك تكون في تركيز عالي. ان شاء الله في مباراة العودة ناكدوا عليها ونزيد ناكدوا عليها، اللي طارق ثابت يلزم يقف على حقيقة الامكانيات نتاع اللاعبين اللي موجودين عنده. اللاعبين معناتها اذا انت تعطيه ثقة تامة يلزم ياكد هذا في الملعب، في الاداء نتاعو وفي الرجولة نتاعو في الملعب، وان شاء الله نشوفوا كان الخير ان شاء الله. كابتن رشيد، تفضل. كما قال الاخ بدره، لازم يلعب على الامكانيات ديالو في مباراة الاياب، وما ننساوش الكره الفريق الترجي تيلعب كره قصيرة ويكونوا الخطوط متقاربه. اليوم شفنا الخطوط بعد متباعدة شويه. بعيده، كره طويله. كره طويله، فهذا ماشي في صالح ديال الترجي. الترجي خاص لازم في المباراة اياب تكون خطوط متقاربة ويكون لاعب قصير ويعتمدوا على الباسات في l'intervalle اللاعبين. تابع هذه الدقيقة الحالة في الدقيقة 49 كابتن رشيد الداودي وأيضا كابتن خالد بدرة، بناء هجمة لتيبي مازيمبي وتمركز دفاع الترجي الرياضي التونسي. انا نشوفوا كل كرة تجي كرة عالية ديما واللاعب تاع تي بي مازيمبي ديما free، حتى الارتقاء نتاعو طلع وما فما ولا احتكاك ما بينه وبين المدافع. ونفس الشيء لما هو سوى عمل الكره براسه، زاد نفس الشيء المدافع نتاعنا معناتها كان نايم في العسل هناك، مش قاعد يتابع في الكره. المفروض هذه معناتها كدفاع نتكلم اني كدفاع، هذه معناتها يلزمك عندك كاريزما كبيرة ويلزمك تعرف كيفاش تقف في الملعب وتعرف كيفاش تكون التركيز نتاعك عالي. اذا انت كمدافع ما خديتش الاول، لازم انت كمدافع الثاني اللي هو الليبرو لازم هو اللي يصلح، سواء مرياح ولا عمامو، هذا من الاثنين لازمهم يكونوا موجودين. بن حميده ما خذاهاش في الارتقاء بال head، ما خذاهاش، لازم ياخذها مرياح ولا عمامو، وهذا شيء معناتها تحس اللي كونه ثم قلة تركيز انا نقول. نعم، كرة أخرى لتيبي مازيمبي، كابتن رشيد الداودي، الدقيقة 53، كرة طويلة من الدفاع، شوف التعامل الدفاعي أول مرة بن علي، تفضل كابتن. الكرة جاية في السماء والتشتيت ديالو كان ماشي في المستوى، التشتيت باغي يشتت الكرة بدون ما يشوف، وبعدين انت كرة اخذها رقم 4 عمامو. عمامو، نعم. وحده وعطى passe خطا. كالومبو ثم باتو. ايوه، تيزربوا في الباسات، ما تياخذوش الوقت ديالهم باش يعطيوك كره صح، فهو لما خدها بحال بغى يتفك منها ما بغاش، هذا هو الخطا. خالد بدره. نفس الشيء، معناتها ديما الاخطاء البدائية هي اللي تولد.